بس راح اشوفكم شلون تشتري سيارة مستعمله. دير بالكم، حتى لو السيارة فاتت contrôle technique، دير اقرا contrôle technique زين، والملاحظات راح اشوفكم هسه على السريع. هنايا هسه انا سيارتي فوتتها contrôle technique صار شهرين، بس كتبوا لي ملاحظات، بس الملاحظات القوية ينطوك كارت احمر، يقول لك ترجع تزورنا النوب، لازم تصلحها وتجينا ندخلك contrôle technique. اللي يشتري السيارة حتى لو رخيصه، دير بالك، لازم تقرا الملاحظات. وهاي الملاحظات شوفها حبيبي، هاي ملاحظات. انا هسه هاي مو يعني مو فد شيء، مو فد شيء كبير يعني حتى ادير له بال، فلازم اذني الشغلات اصلحهن ورا شهرين ثلاثه، بس ما ياخذن هوايه. وهاي مثل ما تشوفون السيارة كاتبين مطابقه، بس ذني لازم تتابعهن. okay شباب، دير بالكم، هاي يصير بالجو.